رح نعمل براكتس على some shell scripts، عبارة عن تطبيق للي شرحناه في chapter الشل بروجرامينج. هلأ أنا موجودة في الكرنت دايركتوري scripts اللي حاطة فيه أنا 3 scripts رح نفحصهم مع بعض ونعمل لهم run. جهزت imp1 وفاكت ومنيو، هدول 3 shell scripts، وفي عندي الفايل sort imp حاطة فيه معلومات عشان بدي استخدمه بواحد من هدول الشل. طيب خلينا نشوف بالأول الامب 1.sh موجود بهاي الطريقة. هلأ أنا كاتبة فيه إنه echo insert the employee name read an، رح يستنى مني إدخال. هون رح أدخل زي اسم لموظف، بعدين حيقول لي echo insert the employee list file، هعطيه الفايل اللي موجود فيه list of employees اللي هو exactly أنا عاملتهم بالsort emp1 فايل. بعدين read file هعطيه اسم الفايل، حيطبع لي search for $n، يعني اللي أنا الاسم اللي أعطيته هنا في n هنا رح يكون مكانه لأنه هذا variable. in $file برضه القيمة اللي أعطيتها للفاريبل فايل حتنطبع هون مكان $file. بعدين كلمة فايل يعني كأنه ببحث عن اسم employee في list of employees. بعدين استخدمت الكوماند grep، نوهت عليه في الشرح، هذا كوماند بنعطيه زي باترن ببحث عنه جوات فايل، فإذا لقاه بيعطيني اللاينز اللي موجود فيها الباترن، إذا ما لقاه ما بيعطيني شيء. تمام؟ طيب خليني أعمل لكم أول شيء كات للسورت imp1 فايل أنا كاتبة فيه شيء زي هيك، ورد معنا على فكرة ببراكتس قديم، يعني أنا ما أخذته هذا من التكست بوك، إنه list of employees، اسمهم، رقمهم، شو بشتغل، شو كذا وهكذا. طيب أول شيء بدك تنتبه له لما تكتب شيل سكريبت، إنك تضيف الإكسكيوتابل بيرميشن لهذا الشيل بالنسبة لليوزر عن طريق change mode. فبنقول أول شيء user plus x، إنه تضيف له أنت الإكسكيوتابل، لأنه باي ديفولت ما بيكون هو إكسكيوتابل. لمثلا عندي ال emp1.sh، فأنا هيك ضفت له الإكسكيوتابل. طيب هلأ كيف أنا بعمل له execution؟ بالطريقة العادية اللي عملنا فيها execution للإكسكيوتابلز اللي مثلا كنا كاتبين فيهم سي بروجرام، عبارة عن الدوت مع الفرونت سلاش، وهي إنهم موجودين بالكرنت دايركتوري. وأنا نوهت إنه الأفضل دايما تروح على الدايركتوري مباشرة اللي أنت كاتب فيه الشيل سكريبتس، عشان الشيل ما تقعد تدور عليه، لا تعرف إنه هذا موجود في الكرنت دايركتوري تعمل له رن. طبعا أكيد ممكن أنا هون أعمل باث كامل وتروح هي عليه، ما في مشكلة، بس أنا بحكي هون من باب السهولة والشي الدايركت. ورح نكتب اسمه ببساطة لأنه هو صار executable، فالشل رح تنفذ الكوماند اللي مكتوبة جوا الشل زي كأنك كاتبهم هون على التيرمينال فورا بهاي الطريقة. شايفين هاي insert employee name، مثلا أنا حكيت بدي أدور على كلمة جون، بعدين هيقول لي الفايل اسمه sort emp1، فطبع لي search for John in sort emp1 file، أعطاني هدول التو لاينز. إذا بتدققوا فعليا كلمة جون موجودة هون وموجودة هون، فهو أعطاني اللاين كامل. هلأ ممكن أنا أضيف بعد الجريب مثلا بايبنج على كت، فمثلا أنت تقطع بس الفيلد اللي بدك إياهم، أو مثلا تعمل تيل أو هيد، يعني بدك بس أول اسم أو آخر اسم. ممكن طبعا نضيف كتير أشياء حسب التاسك اللي إحنا بدنا ننفذه. هاي بالنسبة للإمب 1.sh. طيب نشوف كمان واحد، مثلا المنيو، برضو هذا من التكست بوك، حبيت أنا المثال لأنه بيحكي عن الكيس. ببساطة رح أعرض منيو قدام اليوزر، هياتها شوفوا منيو number 1 list of files، number 2 processes، number 3 today's date، number 4 اليوزرز، ونمبر 5 عبارة عن quit. interior option ممكن انت تكتبهم كل واحد على لاين لحال، انا عملتهم زي الكتاب انه كلهم بجملة واحدة، وشوفوا كيف الباك سلاش ان معناها لاين جديد. بعدين رح اقرأ التشويس واعمل كيس على قيمة التشويس، فمثلا اذا اخترت واحد رح ينفذ الكيس 1 ويقول لي listing،
2 حينفذ البي اس اللي هي فعلا البروسيسز، هذا كوماند بيعطيني البروسيسز. 3 الديت اللي هو today's date. 4 list of users عن طريق الهو. 5 الكويت عن طريق الاكزit. وإذا أعطيت option أو choice غير من 1 ل 5 حتفوت على الستار تقول لي invalid option. والإي اس اي سي زي ما اتفقنا هي إغلاق للكيس، وهي مجرد بس كومنت إنه ما في داعي ننهي آخر اوبشن في الدبل سيميكولون. وبرضه أول 3 أسطر عبارة عن كومنت ما بتنفذهم الشل، يعني هي مجرد ما تشوف الهاش رح تعرف إنه هاي كومنت. فرح نيجي بنفس الطريقة نضيف الإكسكيوتابل بيرميشن على المنيو سكريبت، وآجي أنفذه بطريقة كتير بسيطة. فهي طبع لي إياها exactly زي ما انتبهوا كيف تبعوا إنه أنا بالأول طابعة مثلا بدي today's date خلص وطلع. بدك انت تضلها المنيو continuously رح نحطها لازم جوات while loop. بدك اياها مرة واحدة زي هيك بتعمل مثل هيك، فحسب شو التاسك او البروجرام اللي بدك اياها انت بتخلي السكريبت تنفذه. طيب خلينا ننفذ مرة تانية. نختار مثلا الليست. ففعلا هاي لسه قبل شوي قلنا انه عندي الامب 1 الفاكت المنيو هدول شيل سكريبتس، وعندي هذا الفايل اعطاني اللونج ليست الهم. مثلا مرة ثالثة نحكي بدنا الكويت انه فورا رح يعمل اكزيت، وهكذا. نشوف في سكريبت ثالث اللي هو بيحكي عن الفاكتوريال. انا هون مجهزة انه اما لما استدعي الفاكتوريال أعطيه الرقم اللي بدي الفاكتوريال إله، فهي بفحص قاعدة إذا عدد الارجمنت 1 معناته خلي الأن هو $1. $1 هذا البوزيشنال بارامتر الأول، يعني أول ارجمنت بنعطيه مع السكريبت. إذا بتتذكروا $0 هو اسم السكريبت. else يعني مش عدد الارجمنت 1، معناته واضح إنه عمل تنفيذ بدون ما يعطي ارجمنت. بحكي لي انتر نمبر وباجي بعطيه الرقم وبحفظه هو في الان. بعدين جبت تو variables answer بديته بواحد، وهذا بده يصير يجمع الجواب. بتعرفوا الفاكتوريال عبارة عن الرقم ضرب الرقم اللي أصغر منه ضرب اللي أصغر منه لحد الواحد. الكاونت حطيت فيه أنا قيمة الآن عشان أعرف كم مرة فعليا بدي أضرب لحد ما ألاقي الأنسر. وجيت حكيت while الكاونت greater than 0 مدام الكاونت أكبر من 0 do الأنسر هو عبارة عن الأنسر ضرب الكاونت. الإكسبريشن إذا بتذكروا هذا الكوماند بستخدم الماثماتيكال اوبريتورز ضرب قسمة subtraction addition والمود حكينا عنه. فأنا حاكي إنه الأنسر multiply by count. تخيلوا مثلا الرقم كان 5، هون رح يقول لي 1 ضرب 5. ليش حطيت أنا باك سلاش هون؟ عشان يفهمها إنها ستار عادية اللي هي المالتيبلاي، ما يفهمها إنها الميتا كاركتر السبيشال كاركتر. وبعدين قيمة الكاونت أنقصها بواحد صارت مثلا 4، رح يرجع هل بعدها أكبر من 0؟ يس، برجع بقول أنسر اللي هي صارت 5 قبل شوي ضرب 4، بعدين ضرب 3، بعدين ضرب 2، وهكذا لوب معروف كتير. هذا يعني أخذتوه أنتوا بجوز من أول مادة في البرمجة، يعني أخذتوها. البرمجة كلها نفس التفكير بس أنت بتستخدم لغة مختلفة فقط. بعد ما الكاونت يصير 0 رح يطلع الوايل ويطبع لي إنه الفاكتوريال للرقم كذا يساوي الأنسر. طيب خلينا نطبقه. أكيد لازم أول إشي أضيف الإكسكيوتابل إله، تمام. بعدين انطبقوا. شوفوا أول مرة حطبقه بدون ما أعطي argument مثل هيك. شوفوا انتبهوا لأني نسيت .sh اللي ما في فايل هيك، شايفين؟ يعني لازم إنه حكينا إحنا الإكستنشن هو يعتبر جزء من اسم الفايل. فهون شوفوا أنا ما أعطيت argument فراح للإلس لأنه ما لقى إنه عدد الارجمنت 1. فمثلا خليني أحكي له 6، رح يقول لي فاكتوريال ال6 720 وهذا الإشي صحيح. طيب خلونا نعمل مرة تانية رن، لكن هاي المرة أعطيه argument أنا. هي أقول له هون 6، فرح يكون فعلا عدد الارجمنت هاي المرة 1، فما رح يطلب مني انتر نمبر، فورا رح يحكي لي إنه مضروب ال6 720. وطبعا ممكن تجرب أنت أي رقم تاني.